السلام عليكم، أنا رفيق وليد. أصدقائي أهلا بكم. في يوم من الأيام وبالتحديد في اسكتلندا سمع فلاح اسكتلندي فقير صيحات نجدة من مستنقع قريب، فانطلق نحو منطقة المستنقع الخطرة لتقديم يد المساعدة. وهناك ولد فتى يغوص في طين أسود كثيف، وكان أوان إنقاذ الطفل كاد يفوت، ولكن تم إنقاذه بمساعدة الفلاح الفقير. وفي اليوم التالي سمع الفلاح الاسكتلندي طرق على باب كوخه، وعندما فتح الباب ورد أمامه سيدا ثريا يبدو من مظهره أنه من الأسرة الحاكمة. ووصل المكان في مركبة فخمة، فتساءل الفلاح المسكين في حيرة عن السبب اللي يخلي شخص له مثل هذه المكانة المرموقة يأتي إليه. وكان الرد على تساؤله سريع، فقال الرجل الثري: لقد أنقذت ابني بالأمس وأنا هنا اليوم لأعطيك مكافأة. ولكن الفلاح لم يقبل المال الذي عرض عليه الرجل الغني. فنظر الرجل الغني في أنحاء المسكن المتواضع وهو عايز يعطي الفلاح الطيب هدية تعبر عن امتنانه. فورد في المسكن فتى صغير، فقال الرجل الغني: حيث أنك ساعدت ولدي فإنني سأساعد ابنك بالمثل. إذا سمحت لي باصطحاب ابنك معي فسأحرص على أن يتلقى أرقى تعليم ممكن في البلاد. ابتسم الفلاح الفقير وقبل هذا العرض. وفعلا حافظ الرجل الثري على وعده، وتخرج ابن الفلاح الاسكتلندي بعد ذلك من كلية طب مستشفى سانت ماري في لندن. وبسبب هذه المنحة التعليمية قدم ابن الفلاح الفقير بدوره هدية للعالم بأسره، فلقد اكتشف البنسلين وكان اسمه سير ألكسندر فليمنج. ومرة أخرى تعرضت حياة ابن النبيل الثري للخطر، فقد كان راقدا يحتضر بسبب الالتهاب الرئوي. وللمفارقة العجيبة أن ابن الفلاح الفقير هو من أنقذه هذه المرة عندما وصف له البنسلين. فتأمل معي صديقي، لقد تكفل اللورد راندولف تشرشل بتعليم سير ألكسندر فليمنج، وكان هذا التعليم هو السبب في إنقاذ ابنه وينستون تشرشل. وسبحان الله، هي قصة تستحق التأمل. وأختم بمقولة: ليس هناك فعل إحسان يضيع مهما كان صغيرا. وهكذا وصلنا إلى نهاية هذا الفيديو، فأتمنى تكون استفدت، ولو فعلا استفدت فأتمنى تنشر الفيديو لتعم الفائدة على الناس. وطبعا إذا أعجبك الفيديو فلا تنسى الإعجاب به والاشتراك في القناة لو كنت على اليوتيوب لتكون جزء من عائلتنا المتواضعة. وفي النهاية شاركني برأيك في مكان التعليقات، ولا تنسوني بصالح دعواتكم. دمتم في أمان الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.